السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخباركم إيه؟ عاملين إيه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. كل سنة وانتم طيبين، رمضان كريم عليكم. ربنا يتقبل منكم صالح الأعمال جميعا إن شاء الله بإذن الله. حضرتك عملت تحاليل والدكتور قال لك إن كل حاجة تمام، هيموجلوبين تمام، الحديد كويس، فيتامين د كويس جدا، بس شعرك لسه بيقع. يبقى اسمعني كويس، إن المشكلة مش موجودة في التحاليل، ولا المشكلة في حاجة تانية، ولا في الفيتامينات. المشكلة إن محدش بيركز فيها، وهي مشاكل الدقيقة قوي. زي ايه؟ هقول لك زي ايه. النهارده هقول لك الاسباب الحقيقية لتساقط الشعر، بعيد تماما عن نسبة التحاليل الجيدة جدا اللي بتبقى انت فيها. هو بيأثر في حاجات تانية. هتلاقي رابط الحلقة كاملة طبعا في اول تعليق في الفيديو. الحقيقة الاولى، اغلب التحاليل بتقيس مستوى الفيتامينات او مستوى الهيموجلوبين في الدم. لكن الشعر بيتأثر بحاجات تانية خالص. زي ايه؟ زي توصيل الفيتامينات دي ازاي بيوصل للشعر، الامتصاص، هل الامتصاص ده بيبقى كامل ولا لا، الهرمونات، الالتهابات، واهم حاجة التوتر. وحط تحت كلمة التوتر دي خطين تلاتة كده. يمكن التحاليل يكون طبيعي 100%، بس الخلايا مش مستفيدة، فبالتالي النتيجة صفر. أول سبب معانا وهو مقاومة الأنسولين. معظم الناس فاكرة إن مقاومة الأنسولين ده بتأثر على السكر وبتأثر على السمنة والكلام ده كله، لكن هي كمان بتأثر على الدورة الدموية الدقيقة اللي موجودة في فروة الراس. والنتيجة إن بصيلات الشعر بتضعف جدا حتى لو كانت تحاليلك سليمة 100%. السبب التاني معانا وهو التوتر المزمن. ايه التوتر المزمن ده؟ التوتر المزمن ده بيتسبب لنا ان نسبة الهرمون هرمون الكورتيزون بيبقى عالي جدا في الجسم، فبيحول الشعر من مرحلة النمو لمرحلة السقوط السريع. يعني انت ممكن تكون بتاكل كويس، تاخد فيتاميناتك كويس، وكل حاجة عندك كويسة، بس اعصابك هي اللي بتوقع لك شعرك. انت متوتر، الكورتيزون بيعلى، الشعر بيموت، بصيلة الشعر بتموت فعليا. طيب، السبب الثالث معانا قلة النوم. حضرتك الناس اللي بتنام أقل من 6 ساعات نوم في اليوم، يعني عندها اضطراب هرموني، يعني عندها ضعف تغذية لبصيلات الشعر، يعني تساقط تدريجيا. حاول إن يبقى نومك على الأقل 6 ساعات في اليوم. 6 ساعات دول كافيين إن هم يعملوا اتزان هرموني كويس جدا، إن هيغذي البصيلة، هيدي فرصة للبصيلة إنها تتغذى كويس جدا، وبالتالي هنمنع التساقط ده. السبب الرابع التهابات في فروة الراس. في ناس فروة راس عندها فيها التهابات بسيطة، ممكن ما تتلاحظش قوي، من غير قشرة واضحة ومن غير أي ألم، لكن بيخنق بصيلة الشعر. بصيلة الشعر بتتخنق تدريجيا بسبب الالتهاب ده، فبالتالي بتضعف، فبالتالي الشعر بيقع. الجزء الأهم اللي احنا هنتكلم فيه، مش كل تساقط شعر بسببه فيتامينات، ومش كل تحليل طبيعي معناه ان جسمك شغال صح 100%. لو تحاليلك سليمة وشعرك بيقع، ابتدي دور على سبب تاني، وهو غالبا هيكون السبب الحقيقي مش فيتامينات جديدة، ولا تركيز فيتامينات أعلى من اللي أنا باخده. لا، الموضوع أبسط من حاجة زي كده بكتير. في الحلقة الجاية هقولك ازاي تعرف السبب الحقيقي لحالتك، وهنتكلم على ازاي تشخص حالتك بنفسك. تابعونا على الحلقة الجاية، ضروري جدا، هتلاقيها مهمة جدا. ما تنساش نعمل لايك وشير للفيديو ده، عشان المعلومة دي توصل للناس اللي بتفضل تاخد فيتامينات وفاكرة ان جسمها سليم وكل حاجة، وفعلا هو جسمها سليم، بس المشكلة عندها في نقط بعيدة تماما عن التحاليل الطبية، بعيدة تماما عن الفيتامينات، بعيدة تماما عن اي مسببات ظاهرية هي اللي بتسبب في وقوع الشعر. اشوفكم ان شاء الله في حلقة جديدة بإذن الله، والحلقة الجاية هتبقى مهمة جدا جدا جدا، هنتكلم فيها ازاي تشخص حالتك. كل سنة وانتم طيبين مرة تانية، ورمضان كريم عليكم جميعا، وربنا يتقبل منكم صالح الأعمال، واشوفكم ان شاء الله في حلقة جديدة. السلام عليكم.